بغيت نشارك معكم واحد لا سيتوياسيون في لا فارماسي اللي مأكده تكون يا طرات لكم يا سمعتوا بلي شي حد طرات له. سيد جا عندنا لان هادي واحد شويه اكثر من 10 ايام بدا له واحد الحريق قوي بزاف في فمو اللي كيفيق به كينعس به لدرجه ما كيقدرش كيمشي يخدم لان كيقيل النهار كله براسو كيحرقو ما كيقدرش يركز. شي حد من العائله بيان سور قال له لا شوف رانا كنت دوزت على داك الشيء وخديت مشيت تاخذ دونك مشى لا فارماسي خدا ان انتيبيوتيك خدا ان انتي انفلاماتوار. هذه سيمانه هو كيخدم وداك الشيء كيتزاد في عود ينقص. دونك جا عندنا اليوم ما بغيتش نعطي له حتى شي حاجه هو كان باغي ان كالمون عطيني شي انتي انفلاماتوار اخر حتى هذا واقيلا ما عمل لي والو بدل لي الانتيبيوتيك. اول حاجه اللي عملت بديت كنسولو واش معصب واش كتنعس مزيان كيقول لك وفي ما كيقدرش ينعس مزيان وافيكتيفمون كيدوز بواحد المرحله في حياته اللي معصب بزاف. دونك اوتوماتيكمون فكرت كو سا بو اتر لو بروكسيزم. شنو هو هذا؟ هما الناس اللي ملي كيكونوا ناعسين في الليل كيبقاو يغسلوا السنان ديالهم ولهذا العضلات ديال لا مشوار فيعاود يكونوا غلاشي ورتحانين في الليل كيكونوا مزيرين وكيكون واحد الاحتكاك ديال السنان. في هذه الحاله هذه خصكم تمشيو تشوفوا لو دونتيست. يفو بارتير شي لو ميدسان اللي غادي يشوف معكم واللي غادي يعطيكم يا دي غوتيير يا بارفوا كنعطيو جوست ان تريتمون كالمون. ولكن ما يمكنش تمشيو على اي حاجه طرات لكم في الفم ديالكم تاخذوا ان انتيبيوتيك اولا تاخذوا ان انتي انفلاماتوار لان اولا كيمكن لكم دوزوا حتى شي حاجه مهمه. ثانيا كتضيعوا الوقت لان هذا السيد هذا ضيع سيمانه اللي كان يمكن له يكون ارتاح فيها. وثالثا وزالي ديفلوبي واحد لا ريزيستانس نهار اللي تحتاجوا داك الانتيبيوتيك ما يعمل لكم والو حتى تكونوا تسنسوا به.